السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وافضلها يا رب. وانتم كتشاهدوا فيديو معايا في القناة، معكم الشيف مليكة من قناة مليكة مام. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة. الوصفة اللي غنشارك معكم اليوم هي وصفه ديال بسطيلات صغار ديال الدجاج والفطر اللي كيجيو صراحة لذاذ وكيجيو معلكين وكذلك مزينين بطريقة اللي كيجيو راقيين، اللي يمكننا نقدموهم في مائدة رمضان للإفطار، كما كذلك يمكننا نقدموهم في عدة مناسبات وأعياد. قبل ما نبدا معكم الوصفة والمقادير، الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا فيديو في القناة معايا ما تنسوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناة. وكذلك الا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم والناس اللي كتعرفوهم مهتمين بالوصفة. وكذلك بغيت نشكر جميع.